السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير في احسن الاحوال ان شاء الله. فيديو جديد ونهار جديد، نبداو كما العاده بالصلاه على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم بديت معكم واحد الفيديو حماسي، فيديو ديال التنظيم ديال الكوزينه ديال التقديه. كنتمنى انه يعجبكم وتخليكم حتى لاخر الفيديو. والناس اللي ما مشاركينش معايا في القناه كنتمنى انكم تدخلوا لي اشتراك وجيم وتبارطاجوا الفيديو مع الاحباب والاصحاب ديالكم باش تعمل فائده. وكنقول الناس اللي ديجا مشاركين معايا شكرا والف شكر لكم. غير زيدوا كملوا معايا حتى لاخر الفيديو. كنتمنى انه يعجبكم. كما شفتوا معايا بديت معكم اليوم الفيديو. في اول حاجه بديتها هي مسحه البوطه. راه شاركت معكم البرودوي اللي كنستعملوا للبوطه، داك الو راه زوين. كيدير شي 11 ولا 12 درهم تقريبا باش كناخذو زوين البوطه. من بعد دزت مسحت العجانه ومسحت البوطاجي. هنايا دابا تقريبا كاع دوك مسحت داكشي، دوك الغونجمون تاعي ديال السلعه ديالي، جبت داكشي ودرت ورتبت البلاكار ديالي وش داكشي اللي ناقصني، راه حيت غادي نخرج ان شاء الله نتغدى باش نعرف شنو عندي وشنو ما عنديش باش ما نتغداش داكشي مضوبل. ديما هاد السيستم كنتبعوه في كل شهر، في كل مقديه فاش نبي نتغدى كنحاول انني نشوف داكشي اللي خاصني كنتغداه. ودابا راه غادي ندوز معكم تقديت السلعه ديالي وندوز باش نشاركها معكم. كيما كتشوفوا معايا هنا جيت نشارك معكم، شاركت معكم في الاول التنظيم اللي كندير قبل من التغذيه. دابا الله جيت تغديت وجيت نكمل معكم الفيديو ونشارك معكم داكشي اللي خديت. نبداو اول حاجه. المهم انا تغديت مع واحد العريق دابا البازار عريق وتغديت شي حاجه من بين. نبداو اول حاجه بلي بات. كما كتشوفوا معايا هنا خديت هادي ديال لي بات كان 6 كيلو. بالنسبه للاسمنه راه كلشي كما عارفين كلشي راه تزاد الاسمنه، كلشي دابا هاد الوقت هادي كلشي تزاد، داكشي كنا كناخدو ضروري كلشي يتزاد فيه الثمن. كما جيت خديت هاد نص كيلو ب7 دراهم. هنايا خديت الفرماج نتاع الاطفال كيدير 18 درهم الوحده. خديت هنايا غنجيب الورقه ديال الاسمنه ونرجع معكم. كما شفتوا معايا هنايا هاد الشيء ديال الاسمنه. هنا خديت هادي ديال بيم وهادي ديال داك بازار ماركت. المهم هنا الشعريه حتى خديت نص كيلو تاع دريه شا كدير 6 دراهم وقيلا. دريه شوفو دونج 6 دراهم. هنا الفرماج قلنا 18 درهم. هنا سباكيتي واخا شي 6 دراهم. هاهي سباكيتي 6 دراهم نص كيلو 6 دراهم. الاسمنه كنقول الاسمنه الناس باش يعرفوا الثمن ديال كل حاجه وصافي. كيفاش كيبيعوها في الاسمنه. هنا هذا ديال المسواك 10 دراهم. هادو ديال كاوكاو زوينين بزاف صراحه، انا كيعجبني هادو. ناخذ منهم واحد المعلقه. هادو الشيء بالنسبه للفطور كندير واحد المعلقه منهم وكنخلطها بواحد شويه ديال زيت الزيتون كيجي بحال املو. كيعجبني للفطور. كيدير 28 درهم. وحده خديتها ب 28 درهم من عندهم، وحده خديتها ب 25 درهم من عند وحدين اخرين. المهم هادو اللي خديت من عندهم 28 درهم. واليوم مشيت زدت وحده، مشيت نجيب اتاي ولقيتها عندهم، لقيتها رخيصه وانا ناخذها ب 25 درهم. زدت وحده باش لقيتها ناقصه الثمن. وانا ديما كنجيبها سواء بيم ولا هذا كنجيبها بنفس الثمن هاد 28 درهم. باش لقيتها ناقصه الثمن خديت وحده. هنايا هذه ديال خميره 5 دراهم. هنا خديت الزيت، خديت جوج طروح. باقي عندي الزيت، باقي عندي واحد البيدون مازال ما استعملتوش بغيت نجيبو.
كما كتشوفوا معايا هذا كان عندي باقي من داك الشهر ما استعملتوش صافي، وليت خديت 2 لتر، ما خديتش 5. المره كناخذ 5، كاين الشهر اللي كناخذ 2 لتر والشهر كناخذ 5 على حسب الاحتياجات. بعد ما كاين الشهر اللي كنستعمل فيه الزيت بزاف، كاين الشهر اللي لا. المهم دابا كان باقي شايط ليا الزيت من داك الشهر، داكشي علاش خديت فيه 2 لتر هذا الشهر، ما خديتش بيدو كبير كما شفتوا معايا. هنايا خديت السكسو، كناخذ هذا 2 كيلو ديال السكسو كما شفتوا معايا. السكسو الرقيق كناخذ هذا الرقيق. خديت المايونيز، كندير بعض المرات هذا الساندويش وداكشي. عندي الفخوماج ديال الساندويش باقي عندي ما خديتوش. خديت هادي ديال الشوكولا، ديما كنشاركها معكم، زوينه صراحه، ممكن ناخذهم للفطور هادو البيضات، لا هادي ولا هادو بالنسبه للفطور. خديت هادو كنديرهم لي سالاد. خديت انا الفاني، خديت هنايا كما كتشوفوا معايا شنو هذا، هذاك الحمص ديال تركيا، داك الرطب كيشوفوا معايا كيدير 60 درهم الكيلو، زوين الرطب. خديتو للوليدات كندير لهم مع الدجاج واللوز، هادو كنديرهم للوليدات في الفطور، ومن الزبيب كما شفتوا معايا. هنايا كاين كاوكاو ديال الفرماج زوين صراحه، كيعجب الوليدات. انا كنشارك معكم وكناكل. خديت كاوكاو هادو بالنسبه للوليدات للفطور، باقي خصني ناخذ لهم التمر، تقاد عليا ما خديتوش. المهم غادي نشوف واحد السيد كنشري من عنده التمر، كيجيب التمر جديد وزوين ما كيكونش مسوس من الداخل. ما بقيتش عنده داك التمر اللي بغيت، تيجيبوا لي ان شاء الله ونرجع ناخذو من عنده صافي. هنايا ندير خديت هنايا هاد لاطوط كويزين 10 دراهم. خديت باكيت ديال سنيده، كتعجبني هادي ديال البلاستيك، متتكونش تكون رقيقه متكونش فيها الزبل. هذيك ديال الكرتون كنلقى فيها شي حاجه كحله وكتكون غليظه، هذه زوينه كناخذها من بين. هنايا خمارات ونص السكر، هنايا هادشي رجعت خديتو الصباح. خديت اتاي، هذا كناخذ منو كثير كما شفتوا معايا، تاع سلطان. بدلت اتاي اللي كنت كناخذ من قبل، زيت هادي صغيره. هنا العدس قلت لكم معرفتوش بزاف الثمن. هنا الحمص، هنايا المقرونيه، وهنايا السريبتات هادو الكوزينه كما شفتوا معايا في اللوينات 5 دراهم كيديروا معايا، فيهم 4 صافي. هذا ما كان هادشي خديت دابا. باقي هنايا خديت جافيل. بالنسبه للمواد ديال التنظيف كان خاصني غير جافيل بوحدو اللي خاصني، لا بالنسبه لسالي كروا، لا بالنسبه هذاك باش كنغسل هذاك ديال البوطه ديال الو باش كنغسل البوطه، راه الله هو خدام. سالي كروا تا هو باقي عندي، يلاه هزيت القرعه باقا عندي جديده، باقا عندي زعما ما استعملتهاش من قبل. الصابون ديال اليدين باقي ما خديتوش، حيت داك النوعيه اللي كناخذ كيتعجبني ما لقيتهاش، تنعاود تنرجع عندو ناخذو. كذلك بالنسبه للدقيق تا هو ما لقيتوش عنده الكيس وعنده تقاد، غادي نرجع باش ناخذ داك الدقيق اللي كيعجبني ديال فينو. الفورس مازال عندي.
صافي. وداكشي ديال النظافه الشخصيه خديتي هذا ديال الطوس هو اللي باقي خاصني. اما شامبوان واحد جيل دوش ديالي انا اللي كندوش به راه باقي كاين عندي ما خديتوش. وخديت جافيل صافي هو اللي خاصني. جافيل اصلا كنستعملو للكوزينه هادوك السراب ديال الكوزينه وصافي ما كنستعملوش بزاف حيت عندي مشكله ديال الحساسيه من جافيل. اون فوا كنستعملو كتنولي يدي كنحكم داكشي علاش كنتفادى اني نستعمل جافيل بزاف. المهم خديت الطرون صافي. هذا المكان ديال السلعه ديال اليوم اللي تخديتها. المهم بالنسبه للاثمنه كما قلت لكم في الاول ديال هذا راه كاين زياده بزاف بالنسبه سواء في الدقيق ولا سواء في الزيت. بحال مثلا الدقيق ديال الفينو كنت كناخذو 60 درهم حتى ديال 10 كيلو كنت كناخذها ب 60 درهم. دابا راه كتزيد حتى 82 85 90 درهم كل واحد بشحال كيبيعها. يعني تزاد بزاف. هذيك ديال 5 كيلو ديال مثلا ديال الفينو حتى كنت كناخذها ب 30 درهم. دابا ولات كناخذها حتى ل 45 حتى لقيتها في البيم. داك النوعيه اللي كناخذ لقيتو في البيم تقريبا داير شي 920 يعني جاي 50 درهم خديتها ديال 5 كيلو. ما خديتوش قلت السيد اللي كيجيبوا ليا راه كيجيبوا ناقص شويه في الثمن. بالنسبه كما قلت لكم القمح الفينو كنستعملو المسمان وهذا والمخيمرات بحال هكا. حيت كما تنعرفوا انا شاركت معكم من قبل كنحاول انني نعجل الشعير ولا القمح ديال الدار. وهذا الشعير ولا القمح ديال الدار ما كيجيش مسمن ضروري خاصني ناخذ بالفينو. باقي عندي واحد شويه غادي نستعملو بما تقدر ليا بما جابو هو ونرجع ناخذو من عنده ان شاء الله. صافي غادي ندوز نستفاد السلعه ديالي وخليكم معايا حتى لاخر الفيديو. ما تنساونيش من اللايكات الا عجبكم الفيديو وخليكم معايا. صافي هنا غادي ندوز باش نستف السلعه كما كتشوفوا معايا في الفيديو. هنا لي رونجمون راه ديجا غسلتهم وخليتهم تسقطروا. راه غسلتهم قبل ما نخرج. ديما كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو راه انا فاش كنكون بين نتقدى السلعه كنحاول انني نوجد البلاكار من قبل ونمسحو ونشوف داكشي اللي خاصني واللي ما خاصنيش ونوجد باش فاش نجيب التقديه نلقى فين نحطها. ما نخليهاش تبقى تتشت في كل بلاصه. كنحط كل حاجه بلاصتها. كنتمنى الفيديو يعجبكم وتخليكم حتى لاخر الفيديو. فرجه ممتعه. شاركت معكم واحد الكيسان خديتهم كنت حاطاهم هنا ما رديتش لهم البال كما كتشوفوا معايا 30 درهم 12 كاس 30 درهم. هذا الاستعمال اليومي. الكيسان تقريبا كاملين تهرسوا ليا بقاو كل كاس مختلف على الاخر. حتى خديت كيسان زوينين ما صغارش بزاف ما كبرش الاستعمال اليومي. المهم كيجيو 30 درهم. ها هما مشوا معايا 30 درهم. صافي هذا مكان نكمل التجميع ديال هادشي اللي باقي ليا. هنا بالنسبه للسكر كندير ليه السلوفان كنغطيه
باقي عندي السكر، السطيله ديال السكر حتى تنحتاجو. هذا ديك الساعه نرجع ناخدو ثاني ما غاديش نجبدها دابا. باقي عندي شي حاجه ما نستعمل كنجمعو، ما غاديش نهرسو دابا. ممكن نغطيه بالسلفون باش ما تمشي يدي، لان هاد الحاجه عندي بسم الله عندي مشكله معاها. باقي السلوفان ماشي خاصني حتى هو. المهم شي حوايج اللي باقي ليا داكشي اللي غادي نرجعو ثاني ناخدو، بحال السلوفان نسيت ما جبتوش، الدقيق كيما قلت لكم نزيد من الدقيق، الصابون ديال اليدين صافي. كانوا تقدروا الثلاجه الخضراء واللحم ان شاء الله. المهم الا تقدرت غادي نشاركها معكم ونحاول. الواحد كيحاول انه يقتصد شي شويه، المهم يتخدى داكشي الضروري اللي بدا منه. هذا راه درت من واحد حطيتو هنا، هذا الباقي غادي نحطو في البلاكار، هذا غادي نديرو في الثلاجه. المهم نجمع هادشي اللي باقي ونرجع معكم. كما كتشوفوا معايا هنا جيت نشارك معكم من بعد ما شاركت معكم واش شريت قبيله. رجعت خديت شي حاجه كانت خاصني، المهم رجعت خرجت وضروري واحد كيخرج خاصو ياخذ معاه شي حاجه. هنا خديت واحد البوبيل اعزكم الله كدير 64 درهم، يعني كما شفتوا معايا فيها السطل ديالها الداخل وكتحل الرجله ديالها زوينه في الشكل ديالها، وحتى اللون ديالها زوين في الكحل وفي التيابي. خديت هنا الصاك ديال الكونجيلاتور، كانوا باقيين خاصني. عندي شي وحدين هنايا كنوريكم، باقي عندي شي حاجه هنايا داكشي فين هما ها هما هادو، ولكن ما كافينيش اللهم زدت ناخذ منهم هادو اللي كيتسدوا صافي. رجعت ثاني خديت كنحتاجهم للفريغو ضروري باش نخزن فيهم للفريغو. خديت هنايا ليلانجات هادو صغيورين الوليدات يديروا لهم هكا للمدرسه يمسحوا بهم. خديت هنا بابي كويسون ضروري كنحتاجوه في الكوزينه، حتى كان خاصني. خديت بابي الومنيوم، خديت السلوفان هذا 20 درهم، هذا 5 دراهم، هذا 7 دراهم. خديت هنا اقلام طراصاص، واخا شرينا الادوات ضروري كيتوضروا. البنيته دابا توضر لها القلم طراصاص ما عرفتش شنو حطيت، خديت باكيه فيها 12. وخديت قريعه ديال الزيت، عندي ديجا كانت عندي هذه ترسات لي اختها، وليت خديت وحدين اخرين زوينين صغيورين زوينين صافي. هادو هما المشتريات اللي خديت دابا. خليكم مع الفيديو حتى الاخير وما تنسونيش من اللايكات ديالكم. كما كتشوفوا معايا كملت شاركت معكم اليوم داكشي اللي درت في هاد العشيه ديالي. مسحت البوطاج، جمعت قبل وجمعت دوك المعينات وداكشي اللي بغيت نغسل ديال البلاكار غسلته، وجدت قبل ديما هذا هو الروتين ديالي. نهار بيتقدى السلعه في كل اول شهر كنحاول انني باش ما نتقداش شي حاجه اللي زايده وداكشي. علاش كنحاول انني ننظم البلاكار ونغسل دوك لي بواط اللي كنستعمل لي رونجمون ديال السلعه، ومن نيت كنشوف داكشي اللي خاصني باش ما نتقداش شي حاجه مدوبله. كنشوف داكشي اللي خاصني هو اللي كناخذ منه كما شفتوا معايا في الفيديو. صافي تقديت السلعه ديالي وشاركتها معكم ونظمتها معكم. كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. ما تنسونيش من اللايكات ديالكم وتبارطاجيوه مع الفيديو مع الاحباب والاصحاب ديالكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه.